في بيان سبورتس. اهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا في هذا اليوم الجديد وهذا الموعد الجديد من مواعيد كأس الأمم الإفريقية المقامة حاليا بمصر. نحن على بعد ثواني بل دقائق قليلة من بداية أولى مباريات الدور الثاني، دور 16، والمباريات التي تجمع إن شاء الله بين المنتخبين المغربي والبنيني. بطولة أخرى تنطلق بعدما تابعنا 36 مباراة عن الدور الأول بالنظام الجديد وبزيادة عدد المنتخبات حسب القرار الجديد لكأس الاتحاد الإفريقي بزيادة عدد المنتخبات، وهذا ما أعطانا مباريات إضافية وتشويق أكبر وإثارة أكبر، وبالتالي الأمور ستتواصل عبر مباريات دور 16 بمشاركة أكيد المنتخبات المرشحة للتتويج باللقب القاري. الحديث عن منتخبات شمال إفريقيا المغرب والتشكيلة المثالية للدور الأول. حكيمي هنا يمرر الكرة بعد الانسلال، هنا ممكن التسديد من بارك بوصوفة ولكن تمشي سريعا ناحية حارس المرمى ألاكبي. أول انسلال وأول اختراق وأول تمريرة من طرف اللاعب حكيمي الظهير الأيسر الذي تحسن مستواه تلعب هذه الجانبية. هناك متابعة من طرف اللاعب مروان داكوستا في صافرة، نعم صافرة وخطأ وضربة حرة. هنا داكوستا الذي يحمي الكرة في اللقطة الماضية بعد ضغط من المهاجم. الحلول كرة بينية في اتجاه من مرابط، فرصة يوسف نصيري يسدد هذه الكرة وردة الفعل سريعا تأتي من ألاكبي. شوف هنا البينية السريعة هنا في دار المدافعين، الاستلام من طرف اللاعب نور الدين مرابط. شوف مرابط يلعب دور راهو كذلك مع لوسيان فابر في تشكيل بروسيا. حذاري من هذه الكرة، حذاري من هذه الكرة، والحكم يتدخل بعد ذلك إشارة لوجود خطأ. نعم حذاري من اللاعب بوتي، هذا أمام حارس المرمى ألاكبي. تنفذ هذه الركنية، فرصة راسية بعد ذلك تمشي لكريم الأحمدي. عندك زياش يتقدم، زياش يعمل مراوغة ممتازة، زياش يسدد ولكن مرة جانبية. أول لمسة فنية منك يا حكيم يا زياش. لازال جمهورك ويسبق لنا أن فزنا على منتخب الأولاد بافانا ولكن بالإصرار وبحضور مميز لصاحب الخبرة مبارك بوصوفة تمكنا من فك عقدة جنوب في بناء الهجمة. هنا لمسة وتحضير، يلا يا ديرار يدخل ديرار. بعد ذلك الكرة تتحول إلى ركنية هي الثانية لفائدة المنتخب المغربي، ولكن تمريرة ممتازة من طرف اللاعب يونس بلندا. رائع بلندا في مع منتخب البنين. كان ورشيد الداودي واحد من الأسماء البارزة في 10. مباراة ودية انتهت بالسداسية مغربية في مدينة أكادير، وكان تمشي كرة أمامية في اتجاه لاعب يوسف نصيري مع اللاعب حكيم زياش. الكرة تخرج بعد ذلك إلى رمية الجانبية. أول هنا حضور مبارك بوصوفة في عملية استلام السيء. عنده ثار مع رونار، عنده ثار يدوس، عنده لاعبين يطل العودة إلى الخلف. هذه كرة مرفوعة، أنت الأول يا سايس، برافو. إيمورو نفذ التماس داخل منطقة الجزاء، ولكن هنا بالراس كريم الأحمدي تصل لحارس المرمى ياسين بونو. يمشي كرة يونس بلندا لمن يوسف نصيري عملية طلب الكرة من جديد ولكن كان مضايق. نعم يوسف نصيري كان مضايق في الكرة في وسط الميدان. المتابعة بعد ذلك من نور الدين مرابط، نور الدين تحت الضغط والحكم يقول فيها ضربة حرة لفائدة المنتخب المغربي. اليسرى سيريا زياش يتباطأ زياش، تسديدة ومرابط سدد يا مرابط يراوغ مرابط ويحضر مرابط بعيدة يونس بلندا في مرتد سريع. أحلى تمريرة من بارك بوصوفة، هنا بطأ السرعة. لا غانم سايس ومروان داكوستا كذلك داخل المنطقة دي. الكرة مرفوعة ولكن بعيدة تماما. سدد يا مرابط يراوغ مرابط ويحضر مرابط بعيدة يونس بلندا في مرتد. تم إزالة الخاتم هنا من جانب المدافع منتخب البنين. الخطيرة صعبة جدا. أول هدف مع الأسف لمنتخب البنين عن طريق اللاعب ديلو
أديليو نعم يفاجئنا، أديليو يفاجئ دفاعات المنتخب المغربي. قلت حذاري من الكرات الثابتة، حذاري من الكرات الثابتة. البني لم يصعد كثيرا، البني لم يهاجم كثيرا، ولكن من كرة ثابتة يتمكن من الوصول إلى مرمى الحارس ياسين بونو. شوف الإعادة هنا، عملية المراقبة لم تكن جيدة ولمسة بوفال، بوفال العرضية، فرصة يحل اللاعب في اتجاه نور الدين، نور الدين، نور الدين العرضية، نور الدين فرصة جول. بوفال يضيع التعادل، بوفال يضيع التعادل في رأسية بديعة ورأسية جميلة جدا. كم كان محظوظا حارس المرمى أراكبي. رمسيس، غانم سيس، بينية جميلة في اتجاه مرابط، يدخل ركلة جزاء. هل فيها ركلة جزاء وهل فيها خطأ؟ إلدير مارتينز يرفع الراية، إلدير مارتينز يرفع الراية من جديد. وضعية التسلل يقول عنها إلدير مارتينز. غير معقول. جهة اليسرى بوفال يراوغ، بوفال يدخل، بوفال في خطأ وفي صافرة. نعم ضربة حرة على مشارف في منطقة الجزاء. غير معقول، غير معقول. في لقطة لم يكن فيها تسلل أبدا على نور الدين مرابط، وبالتالي شفنا المسك. وكان ممكن لو استمرت اللقطة الحكم يعلن عن ضربة جزاء لمنتخب المغرب. فاجأنا بتسديد، الحكم يعطي الإشارة، مرفوعة ديال الكرة والركنية مغربية. سيتقدم على الأرجح زياش للتنفيذ هذه الإعادة، يحضرها في القائم الثاني، ولكن ارتقاء هنا ممكن يعليها بوفال، عليها يا بوفال في القائم الأول يا بوفال. شوف هنا عدم وجود متابعة في وسط الميدان. الدفاعي ذلك وجب الانتباه. نصيري يطلب الكرة على الجهة اليمنى، الحكم يقول فيها تماس لمنتخب بنين شرس جدا. نعم البنين حتى الآن يتابع هذه الركنية. إذا تنفيذ من زياش على القائم حكيمي، صعب على حكيمي، صعب على حكيمي. انطلاقة من ماما، حذري من المتبقي. نعم مبارك، مبارك جول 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 جول. الأسود تنصر من جديد، يوسف أنصيري نعم يعود ليسجل من جديد في وقت مثالي، في وقت رائع. سيريا في المدرجات، فرحة سيريا في المدرجات. الجول يجي بعد معاناة، الجول يجي بعد معاناة. مبارك يا مبارك، بركاتك يا مبارك. حتى له مبارك وقالوا هذا هدفنا، هدف التعادل. شوف الإعادة المقاتل، شوف الأسد الصحراوي المغوار، الأسد الصحراوي المغوار. مبارك يا مبارك، بركات ابن قلميم يمرر الكرة، يمررها في اتجاه يوسف أنصيري، وجه لوجه، وجيبها من الشباك يا أراكبي. الأسود تزهر، الأسود تعود. أنصيري نعم في عملية نادي الهجمة ببريسينج عالي وبضغط عالي. مبارك جاب كورة. دائما نبقى حذرين من كمين البنين، نبقى حذرين من كمين البنين الخطير والمشاكس والعنيد والشرس في مناطقه الدفاعية. إذا نتيجة آخر، كرة تحضير بينية في اتجاه زياش، محاولة هنا من عن طريق زياش، زياش عليها يا زياش، عليها يا زياش. والحارس أراكبي في المتابعة، أراكبي يتابع الكرة أمام مروان داكوستا، والبقية 12 دقيقة بالتمام والكمال تفصلنا على نهاية الوقت الأصلي. هذه الإعادة لكرة الماضية والاستسلام. الأسد الصحراوي المغوار في عملية الافتكاك، في عملية البريسينج والتمرير من أروع ما يكون. أنصيري بلغة الهداف وبالعين الثاقبة حط كرة في المكان المستحيل على حارس المرمى أراكبي. جميلة اللقطة. سرجاع نحن الأحسن ونحن الأفضل ونحن من نهاجم ونحن من نبحث. لمسة وتحضير هنا بوفال في عملية فنية. بوفال يصطاد ضربة حرة في هذه الأثناء. ذكي بوفال بمهاراته بانسلالاته. وأنا قلت مشاهدينا الكرام يا نفذ هذه الكرة وزياش يسددها. أراكبي يتابعها في نهاية المطاف. هذه الكرة كانت مؤطرة من طرف اللاعب حكيم زياش.
زياش. شوف من جديد باليسرى مقوصة كانت في طريقها نحو المرمى في اتجاه لاعب زياش. لمن يا زياش عندك حكيمي ممتازة. ما يمرش في كرة صعبة، ما يمرش في كرة صعبة، ما يمرش في كرة صعبة، ولكن بارك السليمة. هنا يمرر من جديد نصير والعرضية في الجهة اليسرى ناحية بوفال بين يرايا، ولكن هنا إدريسي لتكون حاسما يا الإدريسي. بوفال في استلام الكرة، بوفال يتقدم. كثيرة هي الأخطاء على مشارف منطقة الجزاء. لم نستثمر الكرات الثابتة القريبة، لكن أمنيتنا أن يتم استثمار هذه المرة على بعد دقيقتين. نعم توقيت هذا الهدف قادر على أن يضع في المرمى. الحكم يعطي الإشارة. بوصوفا بوصوفا كان قريب. بوصوفا يفاجئ مع اعتقاد زياش من سيسدد. بوصوفا في نهاية المطاف يمينية قوية مواضية. الضغط لا زال حاضر والركنية موجودة في القائم الأول. كرة خاطئة في هذا المكان معناها تعطي المجال لمنتخب البنين ليتقدم، والحكم يعلن عن الخطأ في هذه الأثناء. الإدريسي ارتكب الخطأ، فاول تكتيكي. أنا أعتبره فاول تكتيكي لأنه لو مر زياش في عملية تباطؤ في وسط الميدان ترك لهم الكرة في مرتد، ولكن الإدريسي يعمل فاول تكتيكي لأنه ما كانش عنده حل آخر سوى أنه يرتكب هذه المخالفة، وإلا لكان المرور، وإلا لكانت الفرصة ثانية. حكام يعطي إشارة التنفيذ هذه الكرة والمتفال. ومراوغة ممتازة هذه ممتازة. حكيمي العرضية ضربة جزاء مغربية في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام. في الثواني الأخيرة في الوقت البدل الضايع يتمكن المنتخب المغربي من الحصول على ضربة جزاء 1-2 من أروع ما يكون. تيكي تاكا جميلة. نعم حكيمي يدخل يصطاد الإشارة. زياش يتقدم. ضيع زياش. الكرة تصطدم في القائم مع الأسف. والأمور لن تنتهي. خرجنا متعادلين في الوقت الأصلي لنلعب شوطين إضافيين. أكيد أشواطا إضافية يكون فيها الجانب البدني مهم للغاية، خاصة للاعبين المغاربة. الجانب البدني متابعة ديال الضربة الحرة لفائدة منتخب البنين، والدفاع بقيادة الإضافيين يكون الدور أكثر. كذلك في الجهة اليمنى مع الإدريسي. عملية المرور ممكنة أم لا؟ الأحمدي ممتازة، فرصة بسرعة لمنطلق حكيمي. كان لازم التمرير في اتجاه لاعب اشرف حكيمي، ولكن نقطع. شوف الضغط هنا والتحول بشكل سريع، لازم السرعه في الارتداد. اليمنى حكيمي يلعب لبوفال. مساحه موجوده يا بوفال، عليها يا بوفال. القوه كبيره، ورقه حمراء. تحمر في وجه المدافع البني لانه كان عنده انذار. والدير مارتينز يواجه البطاقه الحمراء، ربما عامل يكون لمصلحه المنتخب المغربي الدوسي. 10 ضد 11 هذا معطى بكل تأكيد وفي مصلحة المنتخب المغربي. البنين الآن ب10 عناصر ستكمل هذه المؤمنين. حذاري من المرتدات، حذاري من المرتدات، وفيها صافرة. نعم الحكم يقول في دفع من الخلف، وبالتالي ضربة حرة لفائدة المنتخب البنين. لفائدة اليسرى بوفال ماذا سيفعل؟ يا سلام على الفنيات. بوفال يعكس بوفال. يا سلام يا بوفال. ادخل يا بوفال، امشي يا بوفال، سدد يا بوفال، لكن ضعيفة. امتاع ما بعد امتاع من جانب بوفال. هذه الفنيات، هذه المراوغة. بوفال يا بوفال، عرضية فيصل فشل. فرصة وأراك بي كان الأسرع. هذه الكرات فيصل الجميلة. هنا السيس يلعب رايعة. مبارك بوصوفا يدخل. مبارك فرصة غير معقول. اعتقد الجميع بأن كرة الهدف الثاني وكرة العبور. يا زياش ماذا ضعت في هذه اللقطة بعد مجهود رائع. فيردون يتقدم. إذا أسامة الإدريسي يتقدم. أسامة يسدد. ياسين هذه كورتك ياسين. لا، إشارة التنفيذ بوفال. بونو. أنان يتقدم. منصير يتقدم.
يسدد الكرة ضيعها، يتقدم امام سيبو يسجل. يتأهل الى الدور القادم. هارت لاك